بداية، هذا النظام مصمم للعمل على متصفح الإنترنت النسخة السابعة. نقوم بفتح متصفح الإنترنت وكتابة اسم الموقع على شريط العنوان. تظهر الصفحة الرئيسية ويطلب كتابة اسم المستخدم وكلمة المرور. نقوم بتعبئتهما مع حرية اختيار لغة الموقع العربية أو الإنجليزية، ثم نضغط على أيقونة دخول. تظهر الصفحة الرئيسية. نختار طلب جديد عند خانة إحصاءات الأشخاص. ننتقل منها إلى صفحة أخرى لإضافة شخص، ثم تعبأ الحقول بالبيانات. إذا وجد بجانب الحقل علامة حمراء فهذا يعني إلزام تعبئة ذلك الحقل، مثل حقل تصريح السلاح. فإذا كان المتقدم يطلب ترخيصا لحمل السلاح فعليه الاتصال بضابط الارتباط في الحرس الملكي على الرقم الظاهر على الشاشة للموافقة، وتستكمل الإجراءات لاحقا. بعد ذلك يقوم باستكمال تعبئة البيانات المطلوبة. في هذه الصفحة زاوية لإدراج الصورة. يجب أن تكون الصورة واضحة وبخلفية بيضاء ليتم قبولها. لإلحاق الصورة نضغط على إلحاق صورة لتظهر نافذة لاختيار الملف لتحميله من الجهاز، ثم نقوم باختيار الصورة. بعد تعبئة البيانات نضغط على إرسال لتظهر نافذة معاينة قبل الإرسال. نضغط على أيقونة إرسال للمتابعة، وإلا نضغط على إلغاء. يلاحظ في الصفحة التي تظهر بها قائمة الأشخاص اختلاف حالة الطلب كما يلي: مسودة، أي الطلب لم يرسل بعد، مع إمكانية تعديل أي بيانات تم إدخالها مسبقا. الصورة مرفوضة، أي تم تقديم الطلب والرد عليه بموجب تغيير الصورة ولا يمكن التعديل على البيانات المدخلة. تمت الموافقة، تم الرد على الطلب المرسل بالقبول. قيد التسليم، أي تم إرسال الطلب وبانتظار الرد. طلب مكرر، أي بيانات الطلب المرسل مكررة وأدخلت مسبقا. مرفوض، أي تم الرد على الطلب بالرفض. عند وجود أكثر من شخص لإضافتهم جميعا مرة واحدة في الوقت نفسه نختار قائمة الأشخاص مع الضغط على أيقونة تنزيل ملف نوع إكسل. نحفظ الملف في الحاسوب. عند فتحه تظهر حقول مشابهة كالموجودة عند إضافة شخص، ثم نقوم بتعبئة الحقول. يتم حفظ البيانات في الملف ثم نغلقه، ثم يتم تحميله على الموقع بالضغط على أيقونة تحميل الملف واختيار الملف المطلوب من الجهاز والضغط على أيقونة تحميل. يظهر في قائمة الأسماء كل اسم على حدة وكأنها أدخلت بشكل فردي، ويمكن تعديل أي اسم أو إضافة الصورة المطلوبة أو أي حقول أخرى بالضغط عليه، ويمكن طباعة الطلب بالضغط على أيقونة طباعة. في حال وجود مركبة نتبع التالي: نضغط قائمة المركبات، تظهر صفحة إضافة مركبة. نبدأ بتعبئة الحقول التالية: رقم اللوحة، رمز المركبة، فئة المركبة، سبب تقديم الطلب. نضغط على أيقونة إرسال لتظهر نافذة معينة. عندها نقرر الإرسال أو الإلغاء بالضغط على إحدى الأيقونتين. عند عدم إكمال البيانات تحفظ كمسودة بالضغط على أيقونة حفظ المسودة للعودة إليها لاحقا لاستيفاء المعلومات. في حال وجود أكثر من طلب للمركبات لإضافتها جميعا كمرة واحدة بنفس الوقت نختار قائمة المركبات ونضغط على أيقونة تنزيل ملف نوع إكسل ونحفظ الملف على الحاسوب. عند فتحه تظهر لنا حقول مشابهة كالموجودة عند إضافة مركبة ويتم تعبئتها، ثم تحفظ البيانات في الملف ونغلقه. نحمل الملف على الموقع بالضغط على أيقونة تحميل الملف واختيار الملف المطلوب بالضغط على أيقونة تحميل، فتظهر قائمة المركبات. للمراجعة والاستفسار يرجى الضغط على أيقونة الاتصال بنا للمتابعة مع الجهات المعنية كما هو موضح على الشاشة.